السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم تحلية تجي سهلة وبسيطة والبنه تهبل. قبل ما نبداو صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. نقولوا بسم الله. صوتي هذا ونط سما راني مدودنا. عندي هنايا لتر حليب، راح نحط معاه 4 ملاعق كبار تاع الفارينه كيما هكا. الفارينه تاعي كنت نخلتها وراح نخلطها جيدا. لازم ندير كلش بارد في بارد قبل ما نحطها فوق النار كيما هكا. عندي هنايا السكر حرش، هنايا كاين اللي يحبوها حلوة بزاف، كاين اللي يحبوها عادي. عندي هنا السكر راح نحط هنايا 5 ملاعق كبار هكا. نزيد نخلطها مليح مليح ونجيب هنايا النشا. النشا راح نحط غير الكمية هذه 2 ملاعق كبار، parce que عن بالكم الفارينه والنشا في زوج راهم يختروا هكا. 4 ملاعق فارينه و2 نشا و5 سكر بالملاعق هكا. راح نخلطها جيدا ونحطها فوق النار. انا هنا كي خلطت كلشي بعدا حطيتها فوق النار باه ما يديروليش هذوك التكتلات اللي رايحين يعطيوك الذوق تاع الحريق في الوصفة تاعك. هنايا راح نحط ملعقة كبيرة مش معمره تاع الزبدة. بعد ما نشوفها يعني بدات تختار لي، نجيب هنا فنجان ماء زهر كما راكم تشوفوا راهي بدات تختار. انا قبل ما تختار راح نحط هادو كامل. هنا كي نشوفها بدات تختار لي راح نجيب 3 ملاعق 3 ملاعق المهم 3 ملاعق كبار تاع بودرة الشانتي، ونبقى نخلط حتى تولي لي بهذه الطريقة هذا القوام. نجيب هنا les verrines تاعي ونحط فيهم، نحطهم وهي سخونة يعني ما نخليهاش باه من كما يقولوها باه ال forme تاعها. نحطهم كامل ونخليهم في الثلاجة لا عاد سخون الحال. راكي تحطيها في الثلاجة لا عاد بارد الحال، دوك راهي تلم روحها ليه ليه. وانا كما قلت لكم الفيديوهات هادو درتهم يعني قبل الخلاص. هنا نهار حسيت بالخطر صورت الفيديوهات هادو خبيتهم. قلب ام اصاله دائما يحس، وانا برج العقرب. اخي يقولوك لحد العقرب لا تقرب. العقرب انسان طيب وبصح نهار يتقاس، نهار يحس بالخطر يتحرك. عندي هنايا السكر اللي درت نص كاس سكر، وحطيت هنايا الماء اللي حطيته فنجان هكا، ونخليه حتى يولي بهذه الطريقة. شوفوا راهو يولي شغل كراميل. هنا بعد ما يذوب لي هذاك السكر مليح نحط ملعقة صغيرة زبدة ونحرك مليح مليح هكا. نجيب المندرينه تاعي ولا التشينه تاعي ولا البنان تاعي اللي عندك. درك البصل عاد باش لاغمو تقدري ديكوريه بالبصل. المهم نحط هذيك المندرينه تاعي ونحركها غير شوية، كيما تشوفيها بدا اللون تاعها يتبدل مكرمله كيما يقولوها هكا، وتطفي عليها تخليهاش تيبس، يعني ما تخليش الكراميل تاعك يبس. هنا شوفوا كيفاه جا. شوفوا نجيب نحط فوق هذيك التحلية تاعي شوية منا شوية منا، ديري لها كاوكاو، ديري لها اللي تحبي ديريه، المهم تجيك واحد البنه تقتل. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا لي. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم حبيت نشكركم بزاف بزاف على التشجيع ولا الناس اللي راهي تسقسي عليا، ونقول لكم ربي يحفظكم. même التفاعل تاعكم قاعد يوصلني في نشوفه في القناة قاعد يوصلني، وعلى بالي شكون يعني اللي قاعدة تتفاعل اكثر. ونقول لكم ربي يحفظكم هكا، وتهلا في رواحكم، وصحة من بعد الفطور. سلام. انا هنا مازالت ما حكمتليش مليح هكا، راح نعطيلكم بعد ما عدا وقت. لازم تخلي التحلية تاعك تحكم روحها هاي كيما هكا، هاي واي. صحتكم، سلام.